السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم متابعين الزوينين، كي دايرين؟ كنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، في احسن الظروف. نتوما وحبابكم، كل من عزيز عليكم، كل من شاف هذا الفيديو دير لايك، الله يعطيه قصر في الجنة هو وعائلته، واللي مريض الله يشافي، يقولوا امين يا رب العالمين. هنا كما تشوفوا درت بصيله، جوج بصيلات moyennes، خليتهم تهبطوا شوية زويته، مليحة، البزار كما العادة، شوية قزبر ومعدنوس، وزدت عليهم الكفتة. ومن بعد طابت ليا الكفتة زدت عليها شوية ديال الزعتر محكوك، من بعد زدت عليها مايز. اليوم غندير بطيبيطات معمرين بالكفته والبصيله والمايز، اختياري كل مرة انا وباش شنو تشهيت وباش كنعمر. نتوما تقدروا تعمروا هادشي ديالكم باش ما بغيتو وباش ما سخاكم الله. المهم الحباب ديالي، هنا كما كتشوفوا هنا البطيبيطات كيطيبوا، انايا كنمسح باش ما كيتحرقوش ليا داك، باش ما يتحرقش. هنا البصيله والكفته هي كتطيب، نخليها تتنزل، وكما وريتكم من قبل غادي نزيد عليها المايز وغنعمر بهم هاد البطيبيطات. انا درت واحد quantité كبيرة ديال البطبوط باش يبقى ليا ديال يومين، انا حيت ماشي غير ياكلوا غير وحده، راه كياكلوا جوج تبارك الله، يعني كياكلوا جوج بطيبيطات الواحد حتى ثلاثة. انا كيعجبني نعمر بزايد ويبقى باش ملي كيجيو من بعد الصلاة كيبغيو هكا ياكلوه مع اتاي، كيجي زوين كيجي بنين في الفطور. راكم عارفين ما كنقدوش ناكلو في الفطور، خيوركم في ديوركم. المهم انا كنوجد معكم هذاك الشيء اللي قسم الله وبسيط وتقدروا توجدوا اي وحده. ايوا الحباب ديالي، كنتمنى كنت بارطاجيو القناة، ديروا لي لايك بزاف، وهكا تكونوا انكم كتشجعوني باش القناة تطلع، حيت قناتي متواضعة، ما كنديركم شي حاجة اللي شي تكلفة اللي شي حاجة. المهم شي حاجة بسيطة وزوينه وشكلا ولا مذاقا، كتجي زوينة والبنه واللذه. شوفوا كلشي على اللذة وعلى البنه، كيجيو زوينة الصراحة، هكا كيجيو زوينين. انا تقادى ليا داك الفخوماج كريمي تسالى ليا صراحة، خرجت وما شريتوش، نسيتو، مشيت لاسواق السلام تقديت شي حويجات هكا للدار وصراحة نسيتو حتى الغدا ان شاء الله وعاد نخرج نشريه. حتى هو كديروه كيجي بنين وكيجي لذيذ وكيجي غزال. اختي ما شريتش الخس غالي، داير 10 دراهم 140 بزاف، فيها وريقات غير شوية، ما جبتوش حيت غالي غادي نقاطعوه. الحاجة اللي غالية غادي نقاطعوها ما نجيبوهاش، ماشي الا ما كليناش الخس راه غادي نموتو. المهم حتى هكا كيجيو زوينين وكيجيو بنات. هنايا درت la sauce، طحنت ديك tomate cerise، طحنتها في ال hachoir، وغادي ندير عليها شوية ديال المليحه والبزار، وندير فيها العطريه ديال الكفتة. هنا غادي نطيب شوية الكفتة، هنايا خويت شوية الزيت. هنايا المقله نفس المقله خليتها ما كثرش عليا الماعن بزاف، يعني طياب صافي. هنايا غادي ندير هذه الطيب، ومن بعد الطيب وندير هنا شوية القزبر والمعدنوس والثومه باش غادي ندير شوية الكفتة. وهادشي اللي كاين احبابي. واش نقول لكم، صراحة الله هاد النهار كان جاتني فيه واحد اتصال من عند واحد الاخ ديالي اللي هو الصغير، اللي منذ 10 سنوات ما هضرناش. كان هو مسكين مشى في الهجرة وداك الشيء، وكان كل واحد وظروفه، كل واحد المهم هو ماشي مع الطبقة الاخرى اللي داروا المشاكل. صراحة انا كنت يعني حالفه ما غنهضر مع حتى شي واحد، داكشي اللي دار ليا ماشي ساهل، ولكن ان الله غفور رحيم، وهذا شهر التوبة وشهر الغفران. فهو ما زعما صراحة ما عمرو اذاني، ما عمرو دار لي شي حاجة خايبة، واصلا كان عزيز عليا ديما كنت كنسافر كنديه معايا، كان صغير بحال شكل د ولادي، يعني ما كاينش الفرق بينه وبين بنتي. الفرق بينه وبنتي تكون واحد 4 سنين هكايا، ما كاينش شي فرق بيناتهم. صافي هنا من بعد الافطار حطيت ديك الحلوة اللي جبت معايا من اسواق السلام، حطيت حليوه، حطيت شوية ديال شنو نقول لكم بحال بغيوش بحال هكايا. صافي نحط هكايا من كما قلت لكم بعد الافطار، من صافي كلينا وسالينا. صافي بغيت نحط غير هكا سميتو المملحات هكايا، راه فطور ساطو فهادوك دوك البطيبيطات جاو زوينين ولداد، عرفتو تبارك الله ساطو فيهم كلاوهم. كنت انا قلت ما غياكلوهمش ولكن والله الا كلاوهم، جاو بنان ولداد وعجبوهم. صافي هنايا حطيت هادو جبتهم معايا من اسواق السلام، صراحة زويونين. هنا بريري داتاي، وغنحط يعني كل اسره كتوجد لي قسم الله. المهم هو التواول، وتكوني لاله ومولاتي، وتكوني كتحطي داكشي متيول ما شاء الله تبارك الله. وكنا مشينا للحمام، جينا من الحمام مشينا للحمام ضربنا واحد الفركه. ايوا صافي من جينا من الحمام درت بريري داتاي، حطيت حليوه، حطيت داكشي اللي قسم الله. غادي نمشيو دابا نجلسو ناكلو، خيركم في ديوركم، يلا تمشيو معانا ما تمشيو فين ما تزابيو. شكرا للناس الجداد، شكرا للناس القدام، الله يخطيكم. نتعاونوا مع بعضياتنا حنا القنوات، اي واحد شاف شي فيديو يبارطاجيه، يدير like، يدير commentaire، ما خاسر والو، راه المتابعين ديالك غادي يجيو عندي وديالي غيمشيو عندك، وهكا كنتعاونوا مع بعضياتنا، وهكا نكونوا ان شاء الله غادي نوصلوا. علاش لا القنوات الكبار ما كبير غير الله سبحانه وتعالى، راه ماشي جاو وصلوا، حتى هما كانوا كيتعاونوا، دايرين واحد الفريق بيناتهم، شي كيشوف لشي، شوف كيدير commentaire، كيبارطاجي، وهكا باش تطلعوا القنوات. mais الا بقيتي غير بوحدك راه ما غاديش تطلع وما غاديش توصل، حيتاش يد وحده ما كتصفقش، وملي كيكون العوين اكيد غنوصلوا كاملين. ونتمنى من البنات اللي عندهم القنوات هكا نتعاونوا مع بعضياتنا، واللي عندها قناة طالعه شوية تبارطاجي القناة اللي مازال ما مكملة السوايع، مازال ما مكملة الشروط، هكا نبارطاجيو مع بعضياتنا. انا البنات ما مكملة لا السوايع لا شروط، نتمنىكم كلكم البنات اللي كتفرجوا فيا بارطاجيو لي الفيديو ديالي، الله يسهل عليكم هكا باش نكمل الشروط. انا مازال باقي لي الشروط البنات، الله يعطيكم الخير، شكرا لكم بزاف. نتمنىكم هكا على الاقل تفرجوا غير 2 دقائق ولا 3 دقائق هكا باش تكون يعني مشاهده كتكون محسوبة، ماشي تقولي تفرجي في الفيديو كامل، كاين اللي غيتفرج فيه كامل وكاين اللي ما غيتفرجش فيه كامل. المهم اهم حاجة هي المشاهدة، خيركم في ديوركم. غادي نقول لكم بصحة فطوركم وبصحه صلاتكم، تقبل الله منا ومنكم صيامكم يكون اجر عند الله مقبول يا رب العالمين. وهذا ما كان احبابي، وفقط انني كنبارطاجي معكم انا هذه هي الهواية ديالي. من بعد صافي كنلقى راسي انني هنا في القناة كنهضر تنتكلم، ما كتجينيش عيب، ما كتجينيش حشومه، بالعكس وليت كنتواجه مع الكاميرا كنهضر معاها. كنت شحال هذه كتجيني كاميرا صعيبة، mais دابا ولات كتجيني عادية الكاميرا. الا ما صورتش كيبقى فيا الحال، الا ما حطيتش فيديو كنحس براسي انا ما درت والو، ما شاركت والو. الناس اللي عندهم القنوات راهم غيعرفوا غيجربوا، واخا تكون لي ما نعرف شنو الكاميرا ضروري غتبقاي معاها فإلا الممات ان شاء الله. غادي نقول لكم حبابي السلام عليكم، تهلاو في ريوسكم، الى فيديو الجاي بارطاجيو مع الحباب والاصدقاء. شكرا لكم، كثروا ليا من بزاف اللايكات، كنحبكم بزاف بزاف، والهلا يخطيكم عليا، وتحياتي لكم كبيرة كبيرة الناس داخل الوطن وخارج الوطن، ومشاوش خوتنا المغاربة من طنجه حتى للقويره يا رب.